من شغله القرآن وذكري عن مسألتي أعطيته أفضل ما أعطيت السائلين، وأصلي وأسلم على البشير النذير خير من دعا إلى رب العالمين، القائل في حديثه النبوي الشريف: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رفع الله ذكره وشرح الله صدره وأعلى الله قدره. أمر الله الملائكة أن تصلي عليه، ثم أمر أهل الأرض أن يكثروا من الصلاة والسلام عليه، فقال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكرمنا وأرسل محمدا بالحق والتوحيد يدعو والهدى، نور تجلى للوجود ورحمة، بحر من الأخلاق خير من ندى، عزت به الدنيا وأسفر صبحها، والليل أضحى ضياه تبددا، رب الوجود تباركت أسماؤه، من نوره أهدى الوجود محمدا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك سيدي يا رسول الله، وصل وسلم وزد وبارك يا رب على آل البيت الطيبين الأطهار الذين قال الله في حقهم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، وهم الذين قال فيهم الحبيب النبي: آل بيت كسفينة نوح، من ركبها نجا ومن تركها هلك. وهم الذين قال فيهم الإمام الشافعي: يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في الكتاب أنزله، كفاكم من عظيم الفخر أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك سيدي يا رسول الله، وصل وسلم وزد وبارك يا رب على آل البيت الطيبين الأطهار، وارض اللهم يا رب عن أوليائك والعارفين بك يا عزيز يا غفار، وارض علينا معهم اللهم آمين. ثم أما بعد، أيها الجمع الكريم، مرحبا بكم في ليلة نورانية مباركة نحتفل سويا بتكريم حملة كتاب الله تبارك وتعالى. والله أسأل أن يجعل القرآن العظيم في ميزان حسناتهم، وأن يجعلنا جميعا من أهل القرآن وعلى الضرب سائلين. اللهم آمين يا رب العالمين. ونبدأ هذه الليلة المباركة بآيات بينات يتلوها على مسامع حضراتكم فضيلة القارئ الشيخ محمود شرف.